أيها الأحبة الكرام، نحن اليوم إن شاء الله مع خطوة كبيرة من خطوات إخراج أنفسنا من الظلمات إلى النور، وهي الخطوة المحورية الأساسية في إخراج أنفسنا من الظلمات إلى النور، على نحو ما أخرج الله الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم سبحانه وتعالى. وأود أيها الإخوة قبل أن أدخل في هذه الخطوة أن يكون واضحا عندي وعندكم إلى أي درجة مسألة إخراج الناس من الظلمات إلى النور هي مشروع كبير جدا جدا جدا، لأنها ليست تغييرا في المفاهيم، ليست تغييرا في الفكر، ليس إنسانا سيقتنع بفكرة بعد أن كان مقتنعا من قبل بفكرة أخرى، وإنما القضية تغيير عجيب في كل شيء، في الأفكار والمفاهيم، في المقدسات والمبادئ، في العلاقات والروابط. كنت على علاقة بهذه المرأة كزوجة لي، صار ذلك حراما لأنها لم تسلم مثلا. كنت على صلة بهذا كصاحب لي في التجارة، صار ذلك ممنوعا علي، وهكذا. بل هي تغيير حتى في المكان الذي عاش فيه. كنت أعيش في بلدي وفي بيتي، وفجأة قال لي هذا الدين الذي اقتنعت به فقط، آمنت به فقط، رأيت أنه الحق، قال لي اترك بلدك واترك ناسك واترك أهلك وقومك وهاجر واترك المكان كلية، ومعه طبعا اترك عملك وتجارتك وحرفتك بل إنه غير لي نظام اليوم. كنت أستيقظ بعد الشمس بساعة، صار يقول لي استيقظ قبل الفجر لتقوم الليل، ثم صلي الفجر، ثم اذكر الله حتى الشروق، ثم الإسلام غير أمورا حتى في ما أقدسه وما أحترمه. كنت أحترم مقدسات الآباء لمجرد أن أدافع عن شرف عائلتي وسمعتي وعصبي، فقال الإسلام لا، لو تعارض الآباء مع هذا فإنه لا يجوز لك. بل إن الإسلام سبحان الله، لتعلموا إلى أي مدى هي صعوبة إخراج الناس من الظلمات إلى النور، الإسلام مد يده فغير سلوكيات الناس وأخلاقهم وعاداتهم وتقاليدهم. سبحان الله، أنا كنت آكل بطريقة معينة، جاء الإسلام الذي آمنت به فقال لي ممنوع هذه الطريقة وكل بالطريقة الأخرى. كنت ألبس بطريقة معينة، كنت أتكلم يا أخي سبحان الله بانطلاق أو بإمساك بطريقة معينة، قال لي غير طريقة كلامك. جاء الإسلام وقال لي كنت تنظر هكذا، لا، جاء الإسلام ليغير طريقة نظري، طريقة العين، يرخي البصر لا يحد بصره إلى أحد. كنت يعني ما حتى سبحان الله، يبقى التصورات والمبادئ والأفكار والأخلاق والتقاليد والعادات العادية والعلاقات والروابط والبلد التي أعيش فيها، ده خلق جديد، هذا خلق جديد تماما. فنحن عندما نتكلم عن إخراج أنفسنا من الظلمات إلى النور، نتكلم في الحقيقة عن شيء أحدث ثورة في الشخص نفسه، غيره تغييرا كاملا. البشر قبل الإسلام كان ربما يحب يحلق شعره، يقص شعره بطريقة معينة، يقص أظافره على نحو معين. الإسلام جاء ولم يترك له حتى هذا، حتى في الأموال وحتى في الأشياء. والله أنا كان عندي في البيت تماثيل، قال لي لا طلعها بره، وكان عندي خمر، قال لي طلعه بره، أخرجه لا تبقيه. وكان عندي في البيت ملابس، كنت بلبس قمصان حرير فاخرة، قال لي الحرير حرام على الرجال. كان عندي حلي من الذهب، قال الذهب حرام على الرجال. ظل يخرج ويدخل. كان عندي شوية تماثيل زينة لطيفة في أركان البيت، قال لي ممنوع، طلع بره. يعني عملية إبدال كاملة في تفاصيل الحياة للمسلمين. فجاءت السؤال، يعني
كيف غير الإسلام هذا؟ كيف أبدله؟ الإسلام يا إخواني ليس زي الثورات. انتوا عارفين لما بتقوم ثورة في بلد من البلاد ويحتفلون بأعياد ثورة وما إليها، قد يوجد في هؤلاء الثوار، وانتوا أظن لعلكم تتابعون الآن مثلا ما يحدث من روبرت موجابي الذي يرأس بلدا إفريقي، وكان هذا البلد محتلا ومنتهبا وثرواته ضائعة. روبرت موجابي هذا هو الذي قاد الثورة وقام بالثورة هناك وحرر البلد مما هي فيه. لكن إذا بموجابي هذا كما ترون الآن هو الذي يعتدي على شعبه وهو الذي يعتدي على ناسه. فالثورة غير الإسلام. الثورات قد يكون هناك ثوار ولكنهم مثلا مغتصبون للأعراض، ثوار ولكنهم منتهبون للأموال، ثوار ولكنهم لا أخلاق لهم، ثوار ولكنهم هم أنفسهم يظلمون الناس. إنما الإسلام يوجد شخصا لابد أن يكون شخصا صالحا في كل تفاصيله، بدءا من الفكرة، بدءا من المبدأ، إلى المعتقد، إلى المقدس، إلى الخلق، إلى السلوك، إلى العادات، إلى الأموال، إلى الأشياء، إلى كل شيء. فإذا عملية إخراج الناس من الظلمات إلى النور مسألة غير عادية. وهذا الكلام مهم لي ولكم. لماذا؟ مهم لي ولكم أيها الإخوة لأنه في واقع الأمر أنا وأنتم الآن نريد أن نخرج أنفسنا أيضا من الظلمات إلى النور، ونريد أن نغير عاداتنا. إنسان يسمع الأذان والمنادي بأعلى صوته يقول الصلاة خير من النوم، ولكنه لا يستطيع أن ينفض النوم عن عينيه. ونحن نريد أن نخرج أنفسنا أن نكون ممن يقومون وينزلون إلى المسجد ويعمرون المساجد في وقت تشهده ملائكة الليل في نهاية نبطشيتها وملائكة النهار في بداية نوبتها. فنريد أن نذهب. فما الذي نفعله في أنفسنا؟ طبعا كما قلت لكم من قبل أيها الأحبة الكرام، كثيرون يظنون أن الإسلام أنني أريد أن أقيم الحجة على الناس، أريد أن أدلهم على الخير، أريد أن أقول لهم الصواب. ولكن سبحان الله هذا الكلام وإن كان يعبر عن إخلاص، وإن كان يعبر عن حرقة على الناس، أريد للناس أن يتحولوا الآن إلى الإيمان، أريد للناس أن يدخلوا الآن في اليقين، إنما هذه ليست سنة الإسلام. سنة الإسلام ليس أن أقول السلام أو ألقي القول وخلاص، أو أني أقيم الحجة على من أمامي وانتهى الأمر، بل سنة الإسلام أن يمهد الأرض بحيث يكون القول مرجو الاستجابة. يعني عندما أقول يستجاب لي. طب وأنا مالي؟ ما أنا أقول وكل نفس بما كسبت رهينة، اللي يؤمن يؤمن واللي يكفر يكفر وحسابه على الله. لا، الداعية بصير عطوف. شايف أنا بقول إيه؟ عطوف، حنون، حريص على من يدعوهم. لذلك هو لا يلقي دعوة الإيمان وعلى الناس أن يتصرفوا من يكفر ومن يسلم، وإنما هو يعبد الأرض ويمهدها. لذلك كنا من قبل في المرحلة السابقة ونحن نتكلم في خطوات إخراج الناس من ظلمات الجهل إلى نور الإيمان، بينا كيف أن هذا الدين قبل أن يكلمهم عن الإيمان، قبل أن يكلمهم عن النور، قبل أن يكلمهم عن الإسلام، قبل أن يكلمهم عن الله رب العالمين، قبل أن يكلمهم عن القرآن، عن السنة، عن الجنة، عن النار، عن الآخرة، عن قطع معهم شوطا سابقا، فقدم لهم الداعية الذي يدعوهم رسول الله صلى الله عليه وسلم في أروع ما يقدم به داعية. 40 سنة من إعداده ومن تجهيزه ومن تحبيبه إلى الناس ومن تعريف الناس بجلال قدره وبصفاته الرائعة وبصدقه واستقامته وحكمته وموفور عقله. 40 سنة، 40 سنة، حتى إذا تحصلت هذه 40 سنة لا يكلم الناس، الله تعالى لا ينزل على الناس القرآن،
وإنما يعد لهم الشخص ليستجاب له. ولذلك نحن عندما نريد أن نتعلم الدعوة لا أكون أنا مبغضا إلى الناس وأقول لهم والله أنا قلت لكم الصح واللي عايز يسلم يسلم واللي يكفر يكفر. كل نفس بما كسبت رهينة. صحيح كل نفس بما كسبت رهينة، لكن أنا مكلف أن أحتال للدعوة أن تنجح. أنا مكلف أنجح شغلتي. امال يعني اشتغل محامي انجح القضية، واشتغل طبيب انجح العملية، واشتغل مهندس انجح الرسم الهندسي، واشتغل داعية فاجعلها كما لو كانت رمية والسلام خبطة في الحيطة تجيب نتيجة او لا تأتي بنتيجة؟ لا. الداعية شخص مدام الله النبي عليه الصلاة والسلام يقول إن الله يحب إذا عمل أحدكم عملا أن يتقنه، وكانت الدعوة عملا فلا بد أن أكيد لهذه الدعوة وأن أمهد لها. لذلك لا يصح أن أكون إنسان مثلا مكشر ومقطب الجبين وتفوح مني رائحة سيئة وألبس ملابس سيئة ولا أحيي الناس وأتضايق أو يعني أتضايق منهم أو يكون بيني وبينهم خصومة ثم أدعوهم. لابد أن تكون محببا. لذلك هذه الخطوة عندما تناولناها أدت إلى أي شيء، وأنتم عارفين إحنا إلى أي درجة عمقناها ووصلنا فيها إلى أعماق بعيدة. وصلت إلى في الآخر إلى شخص هو الموجه والداعية والمرشد صلى الله عليه وسلم، هو محل ثقة من الناس. هذا عنصر. ثم جاء العنصر الثاني، وهو أن الإسلام لم يقف عبر الميكروفون مكبر الصوت ويقول أيها الناس أسلموا، أيها الناس إني نذير لكم، أيها الناس من أسلم دخل الجنة ومن أبى الإسلام دخل النار. أبدا لم يقل هذا، وإنما قبلها مهد تمهيدا بأنه انتقى. كان ينظر إلى كل 1000 فيختار منهم واحدا، ثم ينظر فينتقي الثاني ثم الثالثة ثم الرابع ثم الخامسة ثم السادسة، رجل وامرأة وطفل وكبير وصغير، ينتقي الخيرين. إذن دين بدأ دعوته بأن يعرف أحوال البشر وأحوال مجتمعه وأحوال الناس، من فيه بذرة الخير ومن فيه نبتة الإحسان ومن فيه بقية الحسن والإحسان من. فلما فعل ذلك انتقاهم. عارف قطعة المغناطيس الحديد لما تدخلها في ركش كثير فتلتقط لك مسامير الحديد وتترك بقى النحاس والبلاستيك وما إلى ذلك. الإسلام مد يده في المجتمع بهذا الانتقاء وعمل أو كون مجمعا للخيرين الطيبين الصالحين وجمعهم معا. فبدأ يكلم أبا بكر، يكلم خديجة، يكلم عليا، يكلم زيدا، يكلم عثمان، يكلم عبد الرحمن بن عوف، يكلم طلحة، يكلم الزبير، الطيبين جمعهم لتتكون منهم النبتة الأولى والفئة الأولى والمجموعة الأولى التي قبلت فعلا الدعوة. فتحصل من هذه النقطة الثانية أو الخطوة الثانية أنه أصبح عندي يا إخوان، أصبح عندي أكرمكم الله مجموعة من الناس فيهم بذرة الخير، فيهم النبتة. الخير موجود فيهم قبل أن يسلموا، من هو كريم، من هو سمح، من هو طيب، من لم يشرب خمرا، من لم يسجد لصنم، من لم يأكل حقا، من كان وصولا للرحم، من فيهم بذرة الخير. لو رويتها بندى القرآن وبنداوة السنة وبحسن الوحي سيتنبت شجرة الإيمان والإسلام. ثم بعد ذلك يقف النبي عليه الصلاة والسلام على جبل أبي قبيس ويقول أيها الناس ويدعو، لكنه في البداية انتقى فتكونت البذرة. ثم جاءت الخطوة الثالثة التي تكلمنا عنها، وهي أن هذا الدين بعد أن كرس شخص الداعية ثم كرس شخصية المدعو، الداعية والمدعو، ما هو الرسول داعية والذين تم انتقاؤهم يعني المنتقين مدعوون.
فجمع لهؤلاء استفزاز الحكمة في عقولهم، استفزاز الرشد، استفزاز منهج العقل في أن يفكر وأن يستنبط وأن يصل إلى نتيجة. ظل معهم بهذه الصورة. ولذلك أقول لكم يا إخواني، عملية إخراجي وإخراجكم من الظلمات إلى النور، وإخراج الناس من الظلمات إلى النور، لا يمكن أن تتم إلا عبر الرسوخ والثبات والصبر ومواصلة العمل والجهد والتريث وتلمس الطريق. ما فيش حاجة فجأة، ما هقدرش أطلع بكرة أقول خطبة نارية تخرج على أثرها مظاهرة فتغير، مش مستحيل. الإسلام دين يعرف كيف يصنع، لأنها نفوس يا إخوة، نفوس. ده أنت بتغير نفوس، نفس قد تنقل، نفوس لما دعاها النبي بل ولما رباها صلى الله عليه وسلم، جاء بعد سنين وكان يخاطب الواحد منهم ويقول له إنك امرؤ فيك جاهلية. يعني بعد كل هذا الوقت لا تزال عندك آثار من آثار الجاهلية. لابد من أن تكون العملية متواصلة وناجحة. واحد يجي يقول للرسول عليه الصلاة والسلام أنا مؤمن بس بحب النساء ومش هقدر أسيبهم وهستمر. واحد تاني يأتيه ويقول له أنا مؤمن ولكن أنا بخيل جدا ومش ناوي أدفع زكاة ومش دافع زكاة، تقبل مني أبقى مسلم من غير زكاة أهلا وسهلا، ما تقبلش مش قادر. واحد تاني يقول له أنا مسلم ولكني جبان، أنا بخاف، ما أقدرش، ما تقوليش اطلع قاتل، ما مش بتاع حرب أنا، ينفع؟ وكل دول قال لهم الإسلام لا يصلح أمركم، وكلهم هذا ترك النساء في الحرام، وهذا دفع الأموال، وهذا جاهد في سبيل الله. طب كيف حدث هذا؟ هي عملية التغيير يا إخواني. أخلاقكم، سلوكياتكم، ما تربيتم عليه أمر يحتاج أن يتم تغييره بهذا المنهج في إخراج الناس من الظلمات إلى النور. والناس دول أنا مش بقول لكم كلام علشان الناس يحفظوه يقولوه، الناس دول هم أنا وأنت. نحن نريد أن نتغير وأن نخرج وأن يعمنا نور الله المبين. لذلك كما قلت لا يمكن أن يقطع الإنسان شوطا إلا عبر هذا التريث. اكتملت الصورة التي تكلمنا عنها: رسول مقدر من الناس، قوم استجابوا هم الفئة الأولى، أصبحوا يعرفون أن الحق هي العملة. جاءت الخطوة المحورية اللي هنتكلم عنها اليوم، المدارية الأساسية اللي كل الناس حافظينها بقى، مشهورة مش جديدة، وهي ربط الخلق برب العالمين. هو ده الإيمان، هو ده الخروج من الظلمات إلى النور، هو ده الإسلام. لم يكن الخطوة الأولى ولا الثانية ولا الثالثة، وإنما لم يأتي إلا بعد هذا التمهيد العظيم. ثم جاء ربط الناس كما قلت بثلاثة أمور، اللي هي الخطوة الأساسية: ربطهم بالله، وربطهم بالقرآن. وعلى فكرة ربطهم بثلاثة أمور لم يكن لهم بها سابق عهد، ما كانوش يعرفوها. هم كانوا يعرفوا رب العالمين على حقيقته، دول كانوا بيعبدوا الأصنام ويقولون الله ده يعني حاجة فوق الأصنام كده، إنما لا علاقة مباشرة بيننا وبينهم. ما كانوا يعرفون القرآن، قالوا إيه ده؟ ده إيه، شعر ده ولا ده نثر ولا قطعة أدبية ولا عبارة عن إيه؟ وربطهم بالآخرة. الآخرة إحنا كنا عمرنا بنفكر في جنة ولا في نار، إحنا كنا بنقول إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر، خلاص العمر خلصنا. إنما تيجي وتقول لي أن العمر خلص وسينشأ من جديد. فالإسلام يا إخواني في إخراجهم من الظلمات إلى النور ربطهم بهذه الأمور الثلاث، ربطهم بالله، بالقرآن، بالآخرة. اليوم نحن نريد أن نقف كثيرا، مليا، طويلا، عميقا مع ربط الناس بالله رب العالمين. والله موضوع مشهور، اقلب كده التلفزيون على محطة تانية تلاقيهم بيتكلموا عن علاقة الإنسان برب، استنى ساعة تلاقي برنامج تاني عن علاقة الإنسان برب، من ساعة مع علاقة الإنسان هو احنا بنتكلم ليل ونهار وخطب الجمعة والدروس عن علاقة الإنسان برب. لكن في الحقيقة ليس هذا هو الذي أقصده.
وإنما أنا أقصد أن أقول لكم إن هذا الدين عندما عرض على الناس رابطتهم بالله رب العالمين كلمهم عن أمر هم لم يتعودوا. إيه المشكلة؟ وعلى فكرة هذه المشكلة قائمة فينا اليوم في العصر الحالي أيضا. المشكلة يا إخوة أن هؤلاء الجاهليين كانوا ينظرون إلى الله رب العالمين اللي بيقدسوه ويمجدوه على إنه عامل زي ملك إنجلترا كده، يملك ولا يحكم، مالوش دعوة بحاجة. يعني ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض لا يقولون الله. طب حلو قوي. طب إيه رأيكم بقى مدام الله هو الذي خلقكم وخلق السماوات والأرض ورزقكم وأنزل لكم من السماء ماء وعمل وسوى، إيه رأيكم تعبدوه؟ لا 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 لا، ما فيش كده. تعبدوا إيه؟ مال؟ قالوا نعبد اللات والعزى وهبل ومناء. ليه؟ قالوا ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. دي وصاية. يعني الله سبحانه وتعالى ده كده يملك الكون ويعطي، لكن لا يحكم، يعني ليس له عندنا شيء. إنما إحنا لما نذبح قربان نتقرب به إلى هبل، نتقرب به إلى كما تقول اليوم مثلا تعطي هدية لإنسان لأن لك عنده مصالح على سبيل المثال، فكانوا ينظرون إلى هذه الآلهة وكان الله عندهم فكرة يعني نعم الله سبحانه وتعالى معروف، لكن بالمعروف كفكرة مجردة أنه خلق ورزق وخلاص، إنما ليس له دخل في الحياة. لما تيجي تدخله في الشرع في الأموال وفي الأشياء يقول لك إيه ده؟ أنت عايز ربنا هو اللي يحكم علينا في أموالنا ويحكم علينا في أرزاقنا ويحكم علينا في نسائنا وأولادنا، وكأنهم لا يرون لله هذا القدر أصلا. كانت صلة واهنة، والإسلام يريد أن يمد يده إلى هذه الصلة الضعيفة الواهنة ويخرج منها قوما رابطتهم الأصلية الأساسية الوثيقة القوية هي بالله وحده، ومش بس لا شريك له، لا يسمح بأن يكون مع الله غيره في درجة ارتباط الناس بربه. وعلشان أنا هعمل استباق يعني هسبق الأحداث شوية لكي تفاجئوا معي وأفاجأ معكم ما نوعية الارتباط التي صنعها الإسلام بين العبد وبين ربه. اسمعوا كده بعض الآيات تفاجأ بأن الصحابة والمؤمنين عموما بعد كده، الصحابة بقى والتابعين وتابعي التابعين وانت ماشي لغاية النهاردة، علاقتهم بالله، صفة العلاقة، صفة ارتباطك برب العالمين يا جماعة، صفة قرابتكم لرب، قرابة قرب، صفة قرابتكم لرب العالمين القرآن يذكرها على نحو لافت للنظر خطير رائع. فمثلا يقول، وأنا سأمر لو سمحتوا ركزوا معايا على الآيات بسرعة لمجرد أن أعطيكم ملامح وإشارات لنوعية الرابطة بين الناس المسلمين الذين آمنوا وبين رب العالمين. تجد آية تقول والذين آمنوا أشد حبا لله، يتكلم عن عاطفة وحب، ويتكلم عن حب وصل لدرجة الشدة، ثم إذا قورن بمحبة أي أحد آخر فالذين آمنوا أشد حبا لله. واللي كفروا يقول إن هؤلاء الكفار اتخذوا أندادا يحبونهم كحب الله، يعني مجرد أن الله لم يتفرد بالحب ليسوا مسلمين وليسوا مؤمنين وليسوا صالحين وليسوا مقبولين عند الله، إنما المؤمنون أشد حبا لله. والله أحق أن تخشاه ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. يبقى كما قلنا في الحب أصبح في الخشية، أن الناس تفكر في الله دائما وتخشاه ولا تخشى أحدا إلا الله.
يقول تعالى عن الرابطة، خلي بالك أنا بكلمك بقى عن حضرتك أنت شخصيا، وعني وعن الصحابة وعن التابعين وعن المسلمين. نوعية الرابطة، الله تعالى يقول عن ذاته العلية: وهو معكم أينما كنتم. وآية أخرى تتكلم عن هذا الارتباط الشديد القوي بين العبد وربه، تقول لك أنت مطلوب منك يبقى مذهبك في الحياة هو الله. يقول: ولكن كونوا ربانيين. أنا عبد رباني. يعني إيه رباني؟ يعني منتمي إلى الله انتماء كاملا لا شبهة فيه، انتماء كامل لا لبس لا دخن لا استثناء منه. أنا إنسان خالص لله رب العالمين. آية أخرى، خلي بالك أنا بقول لك في حالة سرد مواصفات الرابطة بين العبد وبين ربه. أنا يا إخوة لا أكلمكم الآن موعظة، ولا أكلمكم الآن للتأثير الوجداني والنفسي، أنا أريد أن أدلكم على الخير وأدل نفسي عليه. لذلك أعطيكم مواصفات وملامح أرسم بها صورة يعني إيه رابطة بالله. أنت عارف أنا لو عايز أكلمك الآن تأثير كلام تأثيري أو عاطفي أو أهز الوجدان، أخطب عن الله رب العالمين وأنا أفعل هذا وكل أساتذتنا يفعلون هذا، ونخطب الجمعة ونحرك وجدان الناس. لكن أنا الآن أكلم الذين يريدون مش أن يتأثروا، وإنما أن يفقهوا ويفهموا يعني إيه رابطتي بالله رب العالمين، يعني إيه عبد مرتبط بالله. ليه؟ لتشعر خطورة الأمر وجلال الأمر وقيمة الأمر. ده أنت مطلوب منك درجة عالية جدا. يقول تعالى في هذه المواصفات: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. يا خبر، يعني حق الاختيار في حد ذاته. ارتباطي بالله خلاني اقول له: يا رب ادي حق الاختيار بتاعي، انا خلاص اخترتك فسلمت كل مكنتي في ان اختار. يا ربي انا في يدك، سبحانك سبحانك، انا في يدك، لقد تخليت عن حق الاختيار. ما كان لهم الخيرة، دي آية قرآنية. ما كان لهم الخيرة، وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. يبقى في حب وفي خشية وفي هو معكم أينما كنتم وفي ربانيين وفي ما كان لهم الخيرة طب في إيه كمان؟ في ومن يتوكل على الله فهو حسبه. حسبه يعني إيه؟ يعني كفاية، مش عايز حد تاني. معناها إيه الكلام ده؟ نحن نقول هذا الكلام في خطب الجمعة والدروس على سبيل تأثير في الناس وإحياء لقلوبهم، لكن أنا اليوم أقول لكم: ومن يتوكل على الله فهو حسبه. يعني مش محتاج يتوكل على حد تاني ولا يعتمد على حد تاني إطلاقا. ومن يتوكل على الله فهو كفاية عليه، كفاية له، مش محتاج حد تاني إطلاقا. طب والناس التانية؟ يأتي الحديث ليدلك على نوع الرابطة بينك وبين رب العالمين. يقول: وإذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله. ما تبصش لحد تاني. واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. فأصبح الإنسان وما من دابة في الأرض إلا هو آخذ بناصيتها سبحانه وتعالى، من غير تشبيه ولا تمثيل ولا تعطيل. وإنما وما من دابة في الأرض، عارف الناصية اللي هي مقدمة الرأس، الدماغ دي، الهيد اللي بيضربوا بيه الكرة يدخلوها جول، هي دي الناصية. فيقول تعالى: وما من دابة. الإنسان يمشي على الأرض بيدب، الحيوان كذلك، كله. وما من دابة، ما فيش كائن واحد على هذه الأرض إلا هو آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. انظر إلى مواصفات الرابطة بين العبد وبين ربه.
أنه لا يرى إلا الله، لا يتوكل إلا على الله، لا يخشى إلا الله. حتى يا شيخ في الدعاء، حتى في الدعاء ده والله في أمور لولا أنها وردت في السنة الصحيحة وفي القرآن الكريم كانت هذه الأمور ممكن أنها تكون أنا أستحي منها، أقول لا، لا يليق بالله. مثلا في الدعاء النبي عليه الصلاة والسلام يقول اسألوا الله. حاضر، هدعي ربنا. ما هو ما ومن انه ايه ومن لا يسأل الله يغضب الله عليه، والله يحب من يدعوه، والدعاء هو العبادة، والدعاء مخ العبادة. إنما لما يقول لي اسألوا الله ولو في شراك نعالكم، يعني ايه؟ يعني لو حضرتك بتربط رباط الجزمة واتعقد ومش عارف تفكه، الرسول عليه الصلاة والسلام بيقول لك ادعي ربنا ان ربنا يفك لك رباط النعل، رباط الجزمة. معقول؟ اسألوا الله ولو في شراك نعالكم، اللي هو الحزام بتاع الصندل. اسألوا الله ولو في شراك نعالكم، يعني في الأمر البسيط. والذكر، أنا أكلمكم الآن عن نوعية الرابطة التي وصلت بين المسلم وبين ربه. الذكر الدائم يأتي أحيانا في أحوال والله تستغرب، يعني أحوال يعني الواحد يستحي يا جماعة، لكن تجد أن أنت تذكر الله عند دخول المسجد طبيعي، عند الخروج من المسجد طبيعي، عند دخول البيت، عند الذهاب إلى السوق، عند كل ده طبيعي. لكن تدخل المسجد أنت داخل العبادة، إنما تقول لي اذكر الله عند دخول الحمامات والمراحيض والخلاء لقضاء الحاجة، وعفوا يعني للتبول والتبرز، تذكر عند الجماع، عند لقاء الرجل بزوجته، عندما يكون هناك الشهوة قد بلغت درجة إقبال الذكر على الأنثى ورغبته في أن يلتقي بها، تقول بسم الله. الله ده هو معكم أينما كنتم، يد الله فوق أيديهم. الحقيقة آيات يا إخوة تقول لي إن ما بدأت به اللقاء من بعد الناس عن ربهم قبل الإسلام، ثم تكلمني عن رابطة بين العباد وبين ربهم تصل لدرجة أنه لا يلتقي بزوجته ولا يلتقي بولده، ولو ابنه تشنكل يقول له بسم الله، وإنه لا يدخل المرحاض إلا بذلك، ولا يخشى إلا الله، ولا يتوكل إلا على الله، ولا يطلب إلا من الله، ولا يستعين إلا بالله، ولا يحب أحدا أشد من حب الله. نوع من ويكون ربانيا، ما عادش ينفع يبقى شيوعيا ولا نصيريا ولا يساريا ولا وجوديا ولا يمينيا وإنما يكونوا ربانيين. فليكن ربانيا. مسألة في الحقيقة إخواني وصلت إلى درجة إن العبد لا يستطيع أن يفكر، لا يستطيع أن يعيش إلا بالله رب العالمين. لدرجة أنت عارف لما تمشي في الشارع سايق عربية تقود سيارتك وإشارة المرور الضوئية أصبحت لونها أحمر، يبقى العربيات تقف، فإذا صارت خضراء العربيات تمشي. أنت عارف أن أنا كمسلم لا أستطيع أن ألتزم بقواعد المرور إلا لأن الله رب العالمين أذن لي بذلك. يا عم الشيخ، ده الجماعة العلمانيين بقى لهم حق يقولوا عليكم ان انتوا يعني لا. اسمع، الله تعالى يسمي القوانين العادية دي انه لو انا ادخلت فيها غير الله بغير اذن الله يبقى اسمه شرك. يقول تعالى ام لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله. ما لم يأذن
يعني معنى كده ان انا في المباحات بطاقة التموين وقانون المرور وقانون تسجيل الاسماء والسفر والجوازات والجنسية انما اطيع القوانين والتزم بها واسير عليها لانها فقط في القدر، في القسم الذي اذن الله للبشر ان يشرعوا فيه. انما غير كده التشريع حق لله وحده، شرع لكم من الدين ما وصى. وعلى فكرة الدين مش معناها الدين اللي انتوا عارفينه، مش معناها يعني شرع في الدين، وإنما الدين هو القانون. زي ما ربنا سبحانه وتعالى كده قال في سورة يوسف عن سيدنا يوسف: ما كان ليأخذ سيدنا يوسف لما عمل الحيلة ليأخذ أخاه أسيرا عند الملك عبدا مسترقا، قال الله تعالى إن سيدنا يوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله. طب هو سيدنا يوسف أخرج أخاه من الإسلام اللي هو دين يعقوب الأب ودين يوسف الابن ودين الأسباط، دين التوحيد. سيدنا يوسف خد إيه؟ خد أخوه من دين التوحيد ودخله في دين الملك وفي دين الكفر؟ لا. أمال ما معنى قول الله تعالى ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله؟ يعني هذا القانون قانون الملك. لذلك الله تعالى يسمي هذا النظام، نظام القانون، يسميه دينا. ولذلك كما قلت إنه حتى شوف الرابطة وصلت إلى أي درجة، إنه حتى في القدر الذي أؤمن به والذي أسير عليه في القوانين بقدر ما أذن الله، فإن جاوزت إذن الله فدخلت في مسألة أم لهم شركاء شرعوا، شركاء شريك غير ربنا هو الذي يشرع؟ لا. ثم أيضا من الآيات التي تبين لكم حجم الرابطة التي وصلت العبد في الآخر موقعه من الله إيه؟ يقول واتبعوا رضوان الله. يعني إيه يا جماعة اتبعوا رضوان الله؟ يعني إيه؟ يعني أنني ظللت أتأمل هكذا ما هو الشيء الذي يرضي رب العالمين، فلما تبينت بقيت ماشي كده متتبع رضوان الله. واتبعوا رضوان الله، هي حياتي كده وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه. يبقى نوعية ارتباط العبد بالرب سبحانه إني ماشي حياتي على السطر. كفاية كده، كفاية والله وأقل من كده كفاية، بس القلوب تتفتح. هو خط أيها الإخوة، خط قال لي اتبعوا رضوان الله وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه. لا شرع إلا بما أذن الله، لا تخشى إلا الله، لا تسمع إلا من الله، لا تتوكل إلا على الله، لا تحب أحدا أشد من حب الله، تفكيرك في رضوان الله، الشرع شرع الله، المنهج منهج كل مال. العبد فاضل له إيه؟ أن يكون عبدا مستسلما لله رب العالمين. يا رب أنا عبد وأنت رب وأنا أعبدك فأنت إلهي، منك وإليك بغير شريك آخر. هذا أيها الإخوة المسلمون في مشارق الأرض ومغاربها هو ما وصل إليه الإسلام في درجة ارتباط العبد بربه. الله، لحظة واحدة بقى، ده في نقطة مهمة جدا. ده معنى كده أن الإسلام بدأ يقول لي إن كل شيء يأتي لا يأتيني إلا من الله. لا هاخد مناهج إلا إذا سمح لي الله، ولا هاخد شريعة، ولا هاخد قوانين، ولا هاخد نظم، ولا هاخد شيء أبدا إلا من الله أو بما أذن لي الله. قال لي خذ هذا والباقي يمكن أن تأخذه من التجارب البشرية. كل ما يأتيني أنا هو قاعد قدامكم، بصري وسمعي وعقلي وإدراكي وقلبي وعاطفتي ليس مسموحا لها أن تستقبل شيئا إلا عبر فلتر، مصفاة اللي هي مصفاة الله، فلتر الله سبحانه وتعالى. هو الذي قال لي استنى أنا هحجز عنك أمور وأسمح لك بأمور. هذا الفلتر أو المصفاة، مصفى يعني هي اللي ممكن تدخل إليك فقط. ولذلك أنا الراجل ده عجبني والله، راجل لطيف وظريف وعايز أبقى كده صاحبه وحبيبه. يقول لي لا لحظة واحدة، لا تصاحب إلا مؤمنا، ده ما ينفعش. ويقول لي
لا يبلغ العبد صريح الإيمان حتى يحب الرجل لا يحبه إلا لله ويبغضه لا يبغضه إلا لله. فأقول لا لحظة، ده المصفى الفلتر حجز ده عني ما ينفعش، لكن ده يعدي وده يدخل وده يرجع. أصبح أنا علاقتي بالله حكم على كل الأمور. طب ده كل الذي يأتيني حتى الحب، حتى في الجواز. أنا عجبتني البنت دي وعايزة، أنا شاب طالب اهوت واتخرجت وعايزة أتجوز، وعايزة أتجوز دي لأنها كويسة كده وشكلها كويس وبنت ناس وغيره. قبل أن أدخلها إلى حياة الإسلام علاقتي بالله تقف تقول لي لحظة، في مقاييس. إذا سمح لها تعدي من الفلتر، ما سمحش لها لا. إخواني، على رابطة العبد بربه أصبحت حكما عليه بكامله. كم في المية مننا عايشين كده بقى؟ كم في المية؟ الله تعالى كأن سبحانه وتعالى الله تعالى أوقف الشرع حارسا على الفم. أنا أريد الله دي لحمة جميلة، لحمة إيه؟ لحمة ماعز أو خراف أو بقرة، اتفضل بسم الله كل. طب دي لحمة كذا، حاجة تانية من لحمة أسد لحمة لا، ممنوع، محرم. فأصبحت أنا، هم يأكلوا بره لحمة خنزير أنا ما أقدرش، يأكلوا لحمة فيران أنا ما أقدرش، يأكلوا اللي يأكلوه، إنما أنا آكل ما سمح الله لي. إذن رابطة العبد بربه أنه لا شيء يأتيه إلا عبر الله. والنقطة الثانية، لا شيء يخرج منه إلا إلى الله. لا شيء يخرج منه إلا إلى الله. تريد أن تبتغي وجه أحد آخر غير الله بعملك. واحد راح للرسول عليه الصلاة والسلام وقال له يا رسول الله، يعني الواحد بيجاهد فعلا ويقاتل يريد وجه الله، ولكن يريد أن يرى قومه أنه هو الحمد لله وفى بعهده معهم وكان راجل معاهم ووقف مع عيلته ونصر قومه. لا، ما ينفعش. من أشرك مع الله غيره في أي عمل فهو يقول الله عز وجل أنا أغنى الشركاء عن الشرك. أي حاجة مشتركة أسيبها لشريكي. فمن قصد بعمله وجهي قبلت، ومن قصد وجهي وأشرك معي غيري رددت على العمل، تركت العمل لغيري. خدوا كله يا حبيبي، أنا مش عايزه. طبعا ما فيش يا حبيبي، هذا تبسط يعني. إنما أقول لكم هذا أيها الإخوة قاعدة، إن كل ما يخرج مني لا يكون إلى الله. أنا لا أبتغي بعملي إلا وجه الله. ما فيش حاجة اسمها هقدم قربان، ما فيش حاجة اسمها ديك أبيض منقط يسموه إيه يتيم، ومعرفش تجيب ضفدعة معرفش تكون الوسطانية في اخواتها وتعمل لها مش عارف ايه يعني، وتذبح ده وترميه في مية جارية علشان. كل هذا كفر، كل هذا كفر. لا قرابين إلا لله، لا تتقرب إلا إلى الله، لا تعطي، لا تخرجوا، لا تسجدوا. يا راجل ده أنا لو قابلت واحد راجل كده غني ومليونير وأنا بشتغل عنده، فبسبب غناه ووضعه هذا قمت أنا بقيت أقول له يا سعادة الباشا ويا فندم وخير ده على أخواتنا من خيرك. وأنا قلت التعبير ده كتير على فكرة. فإنه يقول الله تبارك وتعالى، يقول النبي عليه الصلاة والسلام لي، يقول من تضعضع لغني لغناه، يعني بسبب غناه، فقد ذهب ثلثا دينه. تلتين الدين يروحوا في الذل أمام ماله وسلطانه. المسلم عزيز. الناس لذلك أيها الإخوة، هذا هو الفارق الرئيسي بيننا وبين الجماعة بتوع النظريات والمناهج وما إلى ذلك. نحن نرى الله ذاتا، الله ذات الله، وهم يرون الله نظرية من النظريات، يعني أطروحة من الأطروحات. القرآن والسنة ده موضوع بحثي، موضوع مطروح. تعالوا نتكلم حلو ولا وحش. يعني يا ترى نفرض الزكاة نقطع ايد السارق، يا ترى الربا نحرمه، يا ترى الزنا
يمشي ولا الشباب برضو سيب لهم الفرصة، ولا يعني بيناقشوا الموضوع كما لو كانوا يناقشون نظرية ألفها هيجل ولا اسمه ايه التاني اللي بتاع الراجل الوجودي هذا ولا غيره، بيناقشوا النظرية. إنما نحن نرى أن الله حينما يقول فهي ذات الله قالت، ونحن ملتزمون بالوقوف عند هذا الحد. إذن أيها الإخوة، بدأ القرآن، أنا ماذا قلت؟ أنا بينت لكم البدء وهن الصلة بالله، ثم بينت لكم رابطة بالله صفاتها كما وردت في القرآن تدل على عباد شديد الارتباط بالله رب العالمين، لا يتحركون إلا بقدر أن يحركهم رضوان رب العالمين وفقط. هجروا حاضر، جهدوا حاضر، موتوا حاضر، اصحوا حاضر، اتركوا أموالكم، اكسبوا أموالكم، افعلوا سووا، أصبحوا في يد الله سبحانه وتعالى في حالة طاعة لله واستسلام. طيب أين القنطرة؟ وأظن ده دايما بنقول كده، أين القنطرة التي تصل ما قلته في البداية بما قلته الآن؟ إيه اللي حصل؟ القرآن عمل كده إزاي؟ طب ما تعرفنا، دي نقطة مهمة. ده هو اللقاء، هذا اللقاء أصلا مسوق من أجل أن نعرف كيف نصل إلى هذا. هو أنا يا إخوة هقعد أفرحكم بنوعية الرابطة الهائلة والصحابة المحترمين الممتازين اللي ما حصلوش، وإنه ده الإيمان وده الكفر؟ طب أنا عايز أعرف بقى أبقى كده إزاي؟ كيف أصل إلى هذه الدرجة؟ فإذا، ولذلك أطرح لكم يا إخواني هذا الكلام، فإذا بي أجد القرآن الكريم يشغل تلت آيات القرآن، تلت آيات القرآن بتتكلم عن الله رب العالمين. تلت آيات القرآن ده كله اللي مليان نظم وشرائع وجهاد ويهود ونصارى وتاريخ وقصص سابقة والآخرة وهيحصل ايه وبكرة والأخلاق ثلث آيات القرآن تتكلم عن الله رب العالمين، لأنه مطلوب أن المسلم يرتبط، يفهم، يدرك، يستوعب، يطلع. من الله؟ من الله؟ أنتوا فاكرين يا إخوة، أنتوا فاكرين أن الله تعالى حينما يقول النبي عليه الصلاة والسلام اعبد الله كأنك تراه، فاكرين دي حالة تقمص وتمثيل، واحد يغمض عينه كده ويبربش ويقول يا سلام يا رب وخلاص، هو ده كده، هو ده الإسلام؟ هو ده اعبد الله كأنك تراه؟ يا سلام، ويقعد يدعو ويطلع، ده بوظوا لنا دماغنا. اعبد الله كأنك تراه معناها ذاكر وادرس، ادرس الله حتى تعرفه معرفة كاملة، فإذا عرفته معرفة كاملة كنت كأنك تراه، فعندما تعبد تتأثر. أنا كان شيخي رحمه الله كان إذا كنت أعجب في الصلاة يبدأ الصلاة الله أكبر ثم يقرأ بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين، وإذا به يبكي ويتزلزل من البكاء خشية وخشوعا. بتبكي على إيه؟ هو لسه في آيات جت؟ الحمد لله رب العالمين، ده مذاكر، يعرف ما معنى رب العالمين، ما معنى الله، ما معنى الحمد لله، ما معنى أن الحمد لله تملأ الميزان، وسبحان الله والحمد لله تملأان ما بين السماء والأرض، تملأان ما بين السماء والأرض. يعرف هذا المعنى، ولذلك هو إذ يعرفه فالعلم بالله. لذلك آيات القرآن اللي بقول لكم تلت آيات القرآن بتتكلم عن ربنا أيها الإخوة، لا أثر لكل هذه الآيات إذا كنتم أنتم مش هتقعدوا تتعلموها وتتدبروها. امال تلت آيات القرآن نازل علشان المدهبتية يكتبوها بالذهب، والخطاطين يجودون الخطوط ويدخلون مسابقات الخط العربي في كتابة المصحف الشريف. ده ثلث آيات القرآن تتكلم عن الله لكي تذاكرها أنت،
ولكي تدرسها أنت، ولكي تتعرف عليها أنت. فإذا لم تتعرف عليها ولم تدرسها ولم تذاكرها، ما علاقتك بالله؟ القرآن شغل تلت القرآن بآيات الله، كأنه يقول لك اجتهد وأنت تقرأ القرآن أن تتعرف عن الله. ولا يرد هذا في القرآن الكريم على صنف واحد، بل على أصناف متعددة. يعني إيه؟ يعني عندما تتحدث آيات القرآن عن الله رب العالمين، فتلاقي مثلا 200-300 آية بتتكلم عن ذات الله، 200-300 آية تتكلم عن صفات الله، 200-300 آية يتكلموا عن أفعال الله، 200-300 آية تتكلم عن نعم الله، 200-300 آية تتكلم عن قدرة الله، عن حكمة الله. فأنت عندما تستوعب 1000-2000 آية تستوعب ذات الله في القدر الذي وردت به آيات القرآن، وتستوعب صفات الله، وتستوعب أفعال الله ونعم الله. أنا نسيت أقول لكم في الأحاديث اللي بتبين نوع الرابطة بين العبد وبين ربه سبحانه وتعالى، إنه النبي عليه الصلاة والسلام يقول للعبد، يقول لي ولك، ليك أنت يا أيها الأخ الكريم، يقول لك استحيوا من الله حق الحياء. حق الحياء؟ طب أنا أستحي من الله حق الحياء إزاي يعني؟ ما أنا مش عارف. أستحي من الله حق الحياء، حق الحياء ما ينفعش شوية طيب صغيرين؟ ما ينفعش أقل؟ ما ينفعش 90%؟ لا، حق الحياء. طب أعرفه إزاي؟ ما لازم أعرف. ويقول لي اتقوا الله حق تقاته. عشان كده بقول لك رابطة العبد برب العالمين رابطة محتاجة تتذاكر. هذه الآيات أيها الإخوة التي شغلت ثلث القرآن إنما جاءت لنتدبرها ولندرسها ولنذاكرها ولنفهمها ولنستوعبها ولنتذاكر حولها، ولتسمعوا مني وأسمع منكم. ندرس، جلسنا، مش كده؟ مش الرسول عليه الصلاة والسلام كان في بيته صلى الله عليه وسلم فجاءه جبريل، وأستغفر الله من هذا التصوير، لكن كأنه يقول له قوم بسرعة، قوم الحق، قوم شوف أصحابك بيعملوا إيه في المسجد، قوم. فقام النبي صلى الله عليه وسلم يضع رداءه على كتفيه ويخرج مسرعا، فيخرج فيجد مجموعة من أصحابه في المسجد. انتوا قاعدين بتعملوا ايه؟ فقالوا يا رسول الله احنا والله احنا مش بنعمل حاجة، احنا قاعدين نذكر الله ونحمده على ما هدانا إليه من الخير. واحد يقول والله يا أخي ده أنا كنت بعمل كذا وكذا وكذا، ثم جاءني فلان قال لي محمد أرسل بالبينات فأسلم، فقلت له ثم هداني الله، يا سلام الحمد لله. فسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كأنه قال لهم إيه ده؟ بس كده؟ بس هو ده اللي مقعدكم؟ الله، بالله العظيم والله ما حاجة مقعدكم غير كده. الله، هو ده اللي جبريل جاء قومني احط ردائي بسرعة واخرج جري جري علشان الحقكم؟ بس كده؟ قالوا والله يا رسول الله ما اجلسنا الا ذلك. كأنهم خشوا من التهمة، هم مش قاعدين يعملوا مؤامرة لقلب نظام الحكم، هم قاعدين يذكروا بس كده. قال بس كده. قال أما إني لم أستحلفكم، ما بقولكوش والله بالله عليكم ده صحيح، لم أستحلفكم اتهاما لكم، تهمة لكم، ما بقولكوش يعني انتوا كذابين، وإنما جاءني جبريل ففعل كذا وكذا، فقلت ايه الشيء الجليل الذي جعلكم. فاحنا محتاجين نذاكر يا إخوة تلت آيات القرآن عن الله سبحانه وتعالى، ولكن ليس عن شيء واحد. ويعني مثلا سورة، أو مثلا آية اللي هي أعظم آية في كتاب الله، آية الكرسي. مش الرسول عليه الصلاة والسلام قال أي آية في كتاب الله أعظم؟ فرد عليه أبي ابن كعب اللي هو أقرأ الأمة، قال آية الكرسي. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم ما معناه ليهنئك، ليهنك العلم أبا المنذر، يعني يا بختك بتعرف. شوف علم إيه؟
علم ايه ده؟ الشيخ حازم والشيخ حسين والشيخ محمود والشيخ عبد الوهاب والشيخ حمدي والشيخ المشايخ دول عارفين اكتر من كده بكتير. ده سطر واحد. اي آية في كتاب الله اعظم؟ آية الكرسي. خلاص هو ده كده. يوم الرسول عليه الصلاة والسلام يهنئه ويقول له ألف مبروك، مبارك عليك، يا رب يهنيك بالعلم. العلم ايه يا عم الشيخ؟ امال كلية الشريعة وأصول الدين واللغة العربية؟ العلم بالله يا إخوة. العلم كيف أسلك إلى الله. آية الكرسي ماذا تقول؟ كل الناس حفظها، لكن أنا مستمتع أتلوها. أنا محتاج أقرأها، والله العظيم والله محتاج أقرأها. يقول الله عز وجل: الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا؟ مين ده؟ من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، اللي جاي واللي رايح، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. محدش يقدر يعرف حاجة غصبا عن الله ولا بغير منهج الله إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما. لا يؤوده، لا يتعبه ولا يعجزه ولا يبذل جهدا، لا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بس كده. دي أعظم آية في كتاب الله، وأعظم سورة في كتاب الله. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا مكافئ مثيل ند مساوي، ولم يكن له كفوا أحد. بس كده. هي دي أعظم سورة الإخلاص. دي أعظم سورة، أعظم من سورة البقرة، أعظم من آل عمران والنساء والمائدة والأنعام. ليه؟ لأنها تتكلم عن رب العالمين. فالعلم برب العالمين يا إخوة هو مفتاح الخير. ادرسوا الآيات. هذه الآيات تنزلت لتقرأوا عن الله، لتعرفوا صفات الله. والإخوة الكرام الذين كانوا يحضرون معنا في يعني تقريبا سنة 82، يعني فات عليها هو 26 سنة، ربع قرن من الزمان، السلسلة التي كانت حول صفات الله عز وجل أو عن آيات تحدثت عن الله عز وجل، يتذكرون كيف كان القلوب الغضة تعلو بالبكاء وهي تسمع درس، مش يعني تسمع، لأنها من القرآن. من القرآن. لذلك كان القرآن يجعل العبد مرتبطا برب العالمين. أدي كلمة الرابطة بالله رب العالمين. لذلك أيها الأحبة الكرام، إما أن ندرك أن هذه الآيات عن الصفات وعن الذات وعن الأفعال وعن النعم. هو استحيوا من الله حق الحياء التي ذكرت، استحيوا من الله حق الحياء التي ذكرتها لكم. هذه تيجي منين؟ إن لم أسمع كثيرا وأفهم وأعي وأكون حاضرا عن إمهال الله لي، كيف سأستحي من الله؟ أخلق ويعبد غيري، أرزق ويشكر سواي، خيري إلى العباد نازل وشرهم إلي صاعد، إن تابوا إلي فأنا حبيبهم وإن لم يتوبوا إلي فأنا طبيبهم. استحي من الله عز وجل لفضله الكبير. لذلك أيها الإخوة، كانت هذه هي أول نقطة، أن القرآن الكريم شغل ثلث آيات القرآن بالكلام عن الله. وقبل ما أخلص النقطة دي لأنه الوقت نفد تقريبا، أرجو يا إخواني أني أنبه حضراتكم. أنا بقول هذا الكلام عشان تعرفوا أنتم مطلوب عليكم حصة واجب.
كل يوم تاخد آية من آيات القرآن تتكلم عن الله، تقرأ تفسيرها والقصص في سياقها وتستوعبها وتقترب منها وتعايشها، وتقعد أنت وأخوك في الله تتذاكرانها حتى وهكذا. إذا عملت كده فأنت ماض نحو الخروج من الظلمات إلى النور. إذا سمعت الدرس ده وعجبك قوي وتأثرت وقلت ده عظيم ثم لم تفعل، فقد علمت علما صار حجة عليك. عليك أن ترتبط بالله عز وجل. هل قلت أنا شيئا؟ لا والله، هذا الذي قلته كله لا يوشك، لا يكاد يكون أكثر من مقدمة، بالكاد مقدمة لما نحب أن نتكلم فيه في اللقاءات القادمة إن شاء الله. لكني قبل أن أختم أيها الإخوة أقول لكم إن الصعوبة كانت إنهم نفوس مادية، ونحن أيضا اليوم نفوس مادية، فإخراجهم من المادية إلى الإلهية، إلى التأله، أن تكون عبدا متألها. متألها يعني تعبد الله عز وجل كإله، كان أمرا لا يحتاج هذه الآيات. لذلك اقرأوا في القرآن مادة إن ربكم الله الذي كذا، لأن هذا مهم جدا، وإلا يعني بدون الرابطة بالله يضيع العبد. ليه؟ لأن النوازع اللي بيسموها الغرائز عنده شديدة، يحب المال حبا جما، يحب النساء ما تركت على أمتي فتنة أضر على الرجال من النساء، يحب، عنده نوازع شديدة. فإن لم يكن الله نازعة في قلبه أيضا أنه ينزع، وفعلا هذا من حوائج البشر، أنه محتاج لرب، محتاج لإله، يعني محتاج أن يعبد، محتاج أن يتوجه بالطاعة والعبادة. فالقرآن أحب أن يغرس في النفس مسألة الطاعة والعبادة كحاجة لتقاوم هذا، وإلا فإن الله تعالى يقول قل إن كان كذا وكذا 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 أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. أيها الإخوة، إن شاء الله في الأسبوع القادم يوم الثلاثاء القادم أيضا بإذن الله سندخل معا في ولعله يعني أرجو لأني أريد أن أقطع شوطا أن يكون اللقاء الأخير في اللقاءين عن الرابطة بالله رب العالمين، مع أنه أمر جليل لكنه مشتهر ومعروف، في كيف صنع الإسلام هذه الرابطة، بحيث اللي بيكتبوا بالورقة والقلم واللي بيسجلوا واللي قاعدين منتبهين يقدروا ياخد منهج هنتقل إزاي برابطتي إلى الله عز وجل.